السلام عليكم شباب، ربي يوفقكم. هواي عالم تشكي من اختنق البيض بالفقاسه، وشلون بالفقاسه راح نطلع البيض واختنق وما ادري شنو. اخوان، هاي الطريقة الصحيحة اللي راح اقول لكم اياها للتفقيس، سبب نجاح التفقيس اللي راح اقول لكم اياه. قولوا لي مبروك، لقيت واحد يصورني اليوم. شوف عيني، هسه هاي درجه الحرارة 37.5. ما يصير اجي كل ساعة افتح الفقاسه، والله شنو سمعت ويص ويص، ماكو هيك حشيش بطيخ، سمعت ويص ويص، عيفها الفقاسه مسدودة. من تفتح الفقاسه وتسد الفقاسه ضرب البيض الهواء، صار عندك نسبه اختناق عالية. خلي التفقيس يكمل. انا هسه طلع عندي، لكن اذا اجربها متابعينا يستاهلون، اجربها قدامكم. هسه اليوم انا عندي تفقيس، صلوات على محمد وعلى بيت محمد. تعال، ما شاء الله تبارك الله، بعدني ما مؤخر عنهم. تعال تعال، جيب الكاميرا هنا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، محضرين لهم كارتونتهم. هاي وحده عندي، اللهم صل على محمد وال بيت محمد، يا الله يا الله يا رزاق يا رب العالمين. وهاي الثانية، كامل التفقيس كله كامل ومتمم، كامل ومتمم. ما يصير اجي اني كل ساعة افتح الفقاسه، دائما خلي الفقاسه وقت التفقيس يفتحوها فقط. وتحياتنا لكم شباب، ربي يوفقكم.